هدي الحبيب يقودني. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصدقة والصلاة؟ فقال أبو الدرداء: قلنا بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين، وفساد ذات البين الحالقة. ونعانق العيش الهني، نحيا ونرشف من شذا، نحيا ونرشف من شذا. على سنتك نعيش. على قمم الجبال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات من المشاهدين والمشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله. وأحمد الله تعالى الذي يسر هذا اللقاء بكم. في الحقيقة كم أنا مسرور بتتابع هذه اللقاءات، وكم أنا ممتن لكم بمتابعتكم أيضا لمثل هذه الحلقات التي نتذاكر فيها الأخلاق، ونتذكر فيها أنواع من العبادات لعلها أحيانا تكون غائبة عن كثير من الناس قد لا ينتبهون إليها. اليوم أيها الإخوة الفضلاء والأخوات الكريمات سنتكلم عن موضوع هو في الحقيقة عبادة من العبادات. المشكلة أن بعض الناس إذا تكلمنا معه عن العبادة يظن أن العبادة هي أنه يصلي ركعتين أو أن يتصدق أو أن يحج أو أن يعتمر، ويغفل عن أنواع أخرى من العبادات لعل تلك الأنواع أحيانا تقربه إلى الله تعالى أكثر مما يقربه الصوم النافلة أو الصدقة النافلة أو صلاة الضحى أو قيام الليل أو نحو ذلك. من هذه العبادات قول النبي عليه الصلاة والسلام: أفلا أنبئكم بما هو خير من درجة الصلاة والصيام والصدقة؟ عجيب، أفضل من الصلاة والصيام والصدقة؟ نعم، بما هو خير من درجة الصلاة والصيام والصدقة. قالوا: نعم يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين، فإن فساد ذات البين هي الحالقة. يعني المشاكل التي تقع بين الناس والخصومات هي الحالقة. لا أقول تحلق الشعر، ولكن تحلق الدين. تبدأ تنقص من دين الإنسان، فتجعله قد يسب، قد يغتاب، قد يحقد، قد يأكل أموال الناس بالباطل إذا فسدت ذات البين بينه وبين غيره. إذا ما رأيكم أن نتكلم اليوم عن الإصلاح بين الناس وفضله وطرقه، وكيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلح بين الناس. ولا شك أن كثيرا من الناس اليوم، أو دعونا نتكلم عن أنفسنا، يعني لو تغمض عينيك الآن وتفكر في 3 أو 4 أشخاص، إما من زملائك في العمل أو أقاربك، أو قد يكونون يعني أحيانا إخوانك من المقيمين معك في البيت. لو أقول لك تذكر لي 3 أو 4 ممن بينهم وبين غيرهم مشاكل، ستفكر قليلا ثم تقول: إيه والله يا شيخ، هذا أخي بينه وبين أبي مشكلة الآن من 2 أسبوعين، وأعرف واحد من زملائي أيضا بينه وبين المدير مشكلة من 3 أسابيع، وأيضا جيراني فلان وفلان بينهم مشكلة من سنة تقريبا. طيب، ألم نفكر يوما يا جماعة نحن في أن نخيط هذا الشق الموجود، وأن نرقع هذا الخرق، وأن نقبل إلى هذا الصدع في الجدار، فنحاول أن نصنع له صلاحا بأي سبيل. كان النبي صلى الله عليه وسلم يحرص فعلا على أن يصلح بين الناس، وقد جعل الله تعالى الإصلاح بين الناس من أعظم العبادات. اسمع إلى قول الله تعالى: لا خير في كثير من نجواهم. يعني يقول الله تعالى: هالجلسات التي يجلسونها الناس ويتناجون أكثرها ليس فيها طاعة، لا خير فيها. لا خير في كثير من نجواهم إلا من يا ربي؟ إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. فبين الله تعالى أن الصدقة والمعروف والإصلاح بين الناس هم في الحقيقة في مراتب يعني تكون مترادفة مع بعضها البعض لفضلها. وقال الله جل وعلا وهو يتكلم أيضا عن الإصلاح، قال سبحانه وتعالى عن قوم
صالح عليه السلام. قال وكان في المدينة 9 رهط 9 أشخاص يفسدون في الأرض ولا يصلحون، بدل ما يصلحون بين الناس يسيرون بين الناس بالنميمة والغيبة ومحاولة قطع أواصر المحبة بينهم حتى يعيشوا هم الذين على الخير دون أن يكون غيرهم عليه. ومن الأحاديث الواردة أيها الإخوة والأخوات في فضل مثل هذا الإصلاح بين الناس ما ذكره النبي صلى الله عليه وسلم في حديث عظيم. اسمعوا معي. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال بينما أنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس وحوله أصحابه، قال إذ رأيناه صلى الله عليه وسلم يضحك حتى بدت ثناياه، حتى بدت الأسنان الأربع التي بين الأنياب، يعني يضحك. فقال له عمر ما أضحكك يا رسول الله بأبي أنت وأمي، يعني ضحكنا معك أنت تضحك، ما الذي يضحكك؟ فقال صلى الله عليه وسلم رجلان من أمتي جثيا، يعني جثيا على الركب بين يدي رب العزة يختصمان، يعني بينهما خصومة بسبب أمور كانت في الدنيا. فقال أحدهما يا رب خذ لي مظلمتي من أخي، هذا ظلمني يا رب خذ لي مظلمتي منه. فقال الله تبارك وتعالى للطالب هذا الذي يقول خذ مظلمتي، فكيف تصنع بأخيك ولم يبق من حسناته شيء؟ يعني هذا الذي ظلمك أصلا قد ظلم ناسا قبلك وأرضيناهم بأخذ حسنات منه وإعطائها لهم، وأنت الآن تريد مظلمة منه. طيب من أين نحضر لك مظلمتك وما بقي عنده حسنات؟ ما تصنع بأخيك ولم يبق من حسناته شيء؟ قال يا رب فليحمل من أوزاري، إذا ما يقدر يعطيني حسنات بسبب ظلمه لي يأخذ من سيئاتي. يقول عمر وفاضت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالبكاء. شوف قبل قليل يضحك والآن تأثر من الوقوف. ثم قال إن ذاك اليوم عظيم يحتاج الناس أن يحمل عنهم من أوزارهم. طيب ماذا يقول الله تعالى لهذا وهو يقول يأخذ من سيئاتي؟ فيقول الله تعالى للطالب ارفع بصرك فانظر في الجنان. قال فرفع بصره ثم قال ربي أرى مدائن من ذهب وقصورا من ذهب مكللة باللؤلؤ، أشياء عجيبة وقصور، لأي نبي هذا يا ربي؟ هذه لأي واحد من الأنبياء؟ فيقول الله تعالى هذه لمن أعطى الثمن. فيقول لنبي، لصديق، لشهيد، أكيد أنه واحد يعني ممن هم مقربون إليك من الأنبياء والصديقين والشهداء. فيقول الله تعالى هذا لمن أعطى الثمن. قال يا ربي ومن يملك ذلك؟ قال أنت تملكه. قال بماذا؟ قال بعفوك عن أخيك. قال يا ربي إني قد عفوت عنه، قد عفوت عنه. فقال الله عز وجل فخذ بيد أخيك فأدخله الجنة. ثم قال صلى الله عليه وسلم عند ذلك فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم فإن الله تعالى يصلح بين المسلمين. والحديث عند الحاكم في المستدرك وهو حديث صحيح. إذن يا جماعة ما دام رب العالمين يوم القيامة سبحانه وتعالى يصلح بين المتخاصمين ويقول خذ بيد أخيك إلى الجنة، وهذا وهو في يوم عظيم والناس يعني قد أخذتهم أوزارهم، ومع ذلك رب العالمين يصلح بين هؤلاء المؤمنين لأجل أن يدخلوا جميعا الجنة. ليش يا إخواني ما نكون نحن في هذه الدنيا نتقرب إلى الله تعالى بمثل ما يحبه هو جل جلاله ويفعله للناس يوم القيامة من هذا الإصلاح بين الناس؟ لعل الله تعالى أن يأجرك على هذا. النبي عليه الصلاة والسلام كما في حديث سهل بن سعد قال لأصحابه يوما إن أهل قباء قد اقتتلوا حتى تراموا بالحجارة. سمع النبي صلى الله عليه وسلم أن أهل قباء، وهو قباء الآن صار من ضمن المدينة النبوية لكن كان في السابق يعتبر يعني من عوالي المدينة بعيد عنها قليلا. الآن امتد العمران حتى صار قباء من ضمن المدينة، لكنه في السابق كان يعتبر خارج المدينة قرية أخرى. فقال صلى الله عليه وسلم لما علم بأن أهل قباء، فأراد هذا المسكين أن يعني يبحث لنفسه عن عذر. اسمع ماذا فعل. يقول راوي القصة فطارت له في الناس أحدوثة، يعني صار هو قصة عند الناس وبدأ الناس يتكلمون عنه ويقولون هذا يا أخي النساء ما يريدنه وهذا ظلام للنساء. فأقبل إلى رجل اسمه عبد الله بن الأرقم قال تعال معي إلى بيتي. قال ماذا تريد؟ قال تعال أريدك في شيء. فذهب به حتى وصل إلى بيته ثم قال اسمع. قال ما أسمع؟ قال سأسأل امرأتي واسمع. قال طيب أسمعك أنت امرأتك. فقال لامرأته، ابن أبي عذرة هذا يكلم امرأته، امرأة جديدة عنده، قال أنشدك بالله هل تبغضيني؟
قالت لا تنشدني بالله، لا تستحلفني. قال فوالله لتصدقني، أنشدك بالله هل تبغضيني؟ قالت نعم، صراحة ما أحبك. فقال لابن الأرقم اسمع حتى تشهد لي، بس اسمع. ثم مضى إلى عمر بن الخطاب وقال يا عمر إنكم تتحدثون أني أظلم النساء وأخلعهن، واسأل ابن الأرقم هي التي لا تحبني أبقيها عندي وهي ما تحبني. فأرسل عمر إلى المرأة زوجة التعالي، الآن خصومة تعالي. فلما أقبلت إليه فإذا معها امرأة وهي عمتها، جاءت مع امرأة أكبر منها. فقال عمر أنت التي تقولين لزوجك إنك تبغضينه؟ قالت إني أتوب إلى الله وأرجع إليه إن كنت أخطأت، لكن يا أمير المؤمنين هو استحلفني، هو قال لي أنشدك بالله هل أنت تبغضيني ولا لا؟ فصدقته. فقال لها أمير المؤمنين أفلا كذبتي؟ ليش ما كذبتي وقلت نعم أحبك؟ قالت أكذب يا أمير المؤمنين. قال نعم اكذبي، فإن كان إحداكن لا تحب أحدنا فلا تحدثه بذلك، فإن أقل البيوت الذي بني على الحب، لكن الناس يتعاشرون بالإسلام والأحساب. والحديث يعني أخرجه جمع من الأئمة. يعني يا جماعة الآن لما نريد أن نصلح بين الناس نستدل بفعل عمر رضي الله عنه على أنه يجوز الكذب عند الإصلاح بين الناس. كان آتي مثلا إلى رجل قد رمى امرأته عند أهلها مثلا من شهر أو شهرين بينهما خصومة، فأردت أن أصلح بينهما، أقول يا أخي ترى زوجتك تحبك وهي تتمنى أنها ترجع إليك، وأحيانا ما يأتيها النوم بالليل تفكر فيك، وأنا حدثتني بذلك أختي ذهبت إليها مرة وأخبرتها أنها تحبك وأنها تبكي الليل والنهار وأنها تتمنى منك أنك تراجعها. أو إذا كان مثلا قد طلقها تطليقة آتي إليه يقول يا أخي ترى هي تود أنها ترجع إليك، حرام عليك أرجعها، لم تنتهي عدتها بعد، تستطيع أن تراجعها. قال هي ما تريدني ما تحبني إلا تحبك، هي قد قالت في اليوم الفلاني أني اشتقت إليه، وفي اليوم الفلاني قالت يعني على الأيام التي مضت معه يا ليتها تعود، هي تحبك. لكن فهذا النوع من الكذب لأجل الإصلاح بين الناس هذا جائز لأن فيه تقريب بين المسلمين. لذلك يقول ابن بابويه إن الله عز وجل أحب الكذب في الإصلاح وأبغض الصدق في الإفساد. يعني لو سمعت كلاما صدقا من شخص في عرض شخص آخر ما يجوز أنك تنقل حتى لو كنت صادقا، أما إذا لأن هذا لا يحبه الله تعالى لأنه يؤدي إلى الإفساد. أما الكذب لأجل الإصلاح بين الناس فهو أمر محبوب عند الله جل وعلا لأن له فضل. يقول عبد الله بن حبيب بن أبي ثابت قال كنت جالسا عند محمد بن كعب القرظي، قال فأتاه رجل فقال له القوم أين كنت؟ يسألون هذا الرجل، يقولون له أين كنت؟ قال كنت أصلح بين قوم، يعني أنا كان في ناس بينهم مشكلة فكنت قد ذهبت لأجل أن أصلح بينهم. فقال له محمد بن كعب أصبت والله إن لك كأجر المجاهدين. لاحظ يقول لك مثل أجر المجاهدين. ثم قرأ لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. فبين أن الذي يأمر بأحد هذه الثلاث له مثل هذا الفضل العظيم. إذن يا أحبابي يا إخواني وأخواتي لماذا لا نتخذ قرارا الآن؟ أي واحد نعرف أن بينه وبين شخص آخر مشكلة آتي أنا وأصلح بينهما. إذا في واحد بيني وبينه أنا مشكلة أنا أتولى هذا الإصلاح. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي تقدم أفلا أنبئكم بخير من درجة الصلاة والصيام والصدقة. يعني يا جماعة هذا فضل عظيم. تأتي إلى الله تعالى يوم القيامة فإذا أنت قد أصلحت بين الناس وطبقت هذه الآية وطبقت هذا الحديث أصلح بينهما بكل ما تستطيع، حتى لو تشتري هدية وتذهب بها إليه وتقول هذه من فلان مثلا، إذا كان لا يؤدي إلى خلاف آخر، إذا اكتشف مثلا أنها ليست منه، أو مثلا أن تتصل به أو أن تدعوه إلى العشاء تقول تعال معي نتعشى عند فلان، قال يا أخي أصلا هذا بيني وبين خصومة، يا أخي هو الذي قال لي أحضرك معي، هو الذي قال لي أن آتي إلى العشاء مثلا وتحضره معك، ثم تتصل بفلان هذاك وتقول يا أخي ترى فلان سيحضر معي لأنه يحبك ويريد أن يعيد المياه إلى مجاريها وكذا، حتى يستقبله استقبالا حسنا، ثم تأتي بهذا وهذا وتصلح بينهما. حتى لو كذبت في سبيل هذا الكلام فلا بأس. لكن يا جماعة يعني في أمر مهم قبل لا أختم، يعني الكذب في الإصلاح بين الناس صحيح أنه جائز، لكن انتبه في طريقة الكذبة التي تكذبها. يعني بعض الناس الله يوفقه ليس ذكيا كثيرا في الكذب للإصلاح بين الناس،
فقد يحدث أحيانا مشكلة أكبر إذا اكتشفوا بعد ذلك أنه كذب في كيفية الإصلاح. فلا بأس نعم في الكذب في الإصلاح بين الناس بدليل ما تقدم، لكن مع ذلك حتى إذا كذبت لأجل الإصلاح بين الناس لا بد أن تكون هذه الكذبة يعني كذبة مركبة يعني مضبوطة، لا يمكن أن تكتشف حتى يكون هذا الإصلاح فيه يعني خير. أما لما تذهب فيكتشفون بعد ذلك أنك كذبت ويقول لا أنا أصلا ما مدحتك، ويقول بلى مدحتني، أو تقول المرة أصلا أنا ما أريدك، بلى فلان قال إنك قلت لأخته، أي أخت تعالي يا فلانة، وتحدث مشكلة كبيرة فتصبح أنت كالذي أراد أن يكحل عينيه فأعماها. لا، نقول نعم أصلح بين الناس ولا بأس بالكذب اليسير، لكن أيضا فكر في خطة مناسبة قبل. المقصود من هذا يا إخواني أننا ينبغي أن نحرص في الحقيقة على مثل هذه العبادة. وإذا كنا نحن يعني نتمنى أن نجمع قلوب المسلمين في العالم كله على قلب رجل واحد، ثم إذا تأملنا وجدنا أننا في البيت الواحد لم نجتمع على قلب، أو في الحي الواحد أو في البلد الواحد لم نجتمع على قلب واحد، ونقول سنوحد المسلمين جميعا، دعونا نوحد أنفسنا قبل ونذهب يعني وحر قلوبنا